إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعل كعصف مأكول بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش لإيلاف إيلافهم رحلة الشتاء والصيف رب هذا البيت الذي أطعمهم
يكذب بالدين فذلك الذي يدعو ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم ويمنعون الماعون بسم الله الرحمن الرحيم أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره
الناس